الوليد محمد طاح نهار الخميس يلعب، طاح من الشباك من ال deuxième، طاح جا لوطا، جبناه لهنا، حطوه بالطبيعه، دخلوه لل réa بعد ما عملوا كل شيء. قالوا لنا راهو تعب من الاول، معناها عارفين وضعيته. هزوه عملوا له سكانير، قالوا لنا بالنسبة للبدن من اللوطه معناتها ما عندوش حاجات اضرار وكل شيء، mais بالنسبة للمخ وبالنسبة لراسه راهو ممسوس، راهو تعب. قعدنا من نهار الخميس هكاك، قعدنا جيو كل يوم، اش فما تعب، اش فما تعب. عاودوا له سكانير بحال مرتين لين جينا البارح، جينا امس الصباح، قالوا راهو الوليد عمل l'arrêt، مخه وقف ça y est، لكن راهو مازال sous machine، وراهو حتى لين يكمل، ممكن بينه وبين اليوم كيما نقولوا العشيه، بين في الليل يكمل يموت، نحوا له ال machine ويجوا هزوا معناتها الوليد وكهو. العشية رجعنا على اساس باش نثبتوا كل شيء، نلقوا staff قالوا لنا راهو جاي من تونس، حاجتها بيكم. جينا حاسيلو دخلنا معاهم تقريبا اربعة ولا خمسة من الناس. اللجنة ذي مهتمة بك تبرع بالاعضاء. بعد ما حكاو وحكاو وعظم لنا الاجر، من بعد تحبوش تتبرعوا بالوليد، يتبرع معناها بالعضو؟ قلنا له لا، رفض نهائي تام وبات، ماهوش ما في حد شيء. قالوا لنا مش نهزوكم تحبوش تطلوا عليه نظرة نهائية. هزونا بالزوز بالزوز، دخلنا الكل طلينا، وراكم مش ترجعوا بحذايا غاد. رجعت، شنو هذاك اخر قراركم؟ ايه، قلنا لهم راهو ça y est، راهو بالنسبة حكاية التبرع رانا رافضينها تماما معناها ونهائيا زاد، فهمت؟ هكا هو قال نجدوا لكم معناها التعازي وتنجموا تجوا غدوه الصباح تهزوا الوليد، الجثه، اي cadavre، اي تهزوا الاوراق، تمشوا تركحوهم وتهزوا الوليد، هكا هو، فهمت؟ جينا الصباح لهنا ما راه قالوا، ما قال لك لا، راهو مازال sous machine طفل. وشكون اللي قال لكم الكلام هذا نتاع كيفاش تقولوا جايين باش نهزوه وهو مازال sous machine؟ قلنا لهم البارح قالوا لنا مات الوليد ويعظمونا في الاجر وقالوا ça y est. قال لا، راهو نفس الكلام، راهو صحيح دماغيا راهو ميت، لكن لو راهو مازال sous machine، راهو مازال تو مادام القلب مازال ينبض راهو ما نجموش نعطوه لكم. يا ولادي كيفاش ولات فوضى. جاو الدار، حضرنا القبر، حضرنا الكفن، حاضر كل شيء حاضر، وفي بالنا على اساس انه مش خرجوه اليوم مش نزلوا ندفنوه. قالوا جينا اجنا من تونس اللي هو هذا دماغه حبس، ça y est، مازال فيه الاعضاء. الاعضاء كيفاش مش نعطوهم لهم احنا الاعضاء؟ قلنا لهم كيفاش مش نعطوهم لكم؟ تحبوا تتبرعوا لنا بالاعضاء النجم نابوا دكاترة اللي للكلوه للكلوه واللي للقلب للقلب، تنسيق وماشينات، وتتعمل العملية وتتنح الاعضاء وهو يمشي نحو الماشينه. بعد اللي نحو الاعضاء معنى ça y est تنحت الاعضاء مات، اما كيما تتنحش الاعضاء هو مازال عايش. نحن حتى ولو هم يشرحوه هنا، نحن مش نشوفوه لبرا، نجيبوا له طبيب شرعي ويتفقد. نداء الكامل اهالي قروان، كامل اهالي الطب. حكيت معاه وقال لي امس روح بس المخ ça y est. مات، قالها مات، معنى مات المخ. كيما هكا. مات المخ، مات كل شيء. يعطيني ولد صح علي ميت ولا حي، ما دام ميت ميت، باش التشريح ما يتشرحش حتى شيء، ما يتنحش منه شيء. هو ربي عطاه لي ça y est، ناخذه ça y est. ولا الماكينات. حبوا ربي خليه يحب. ما نعرفش، ما عطانيش حتى جواب، ما عطانيش حتى نهار. معناها يستناهم، نقعد نستناهم جمعه ولا جمعتين باش هم يموتوا، ونقعد كل يوم وني على ميتة كل حالة نهار. النفطيس. ريق الامور كما غادي، راهو الطفل ça y est، ما عادش في حد شيء، راه واحد قمت وكل شيء. اليوم جيناه الصباح برا نمشوا طلعوا ورقة منا، جا منا، دور منا، رجع هكا. كي مشينا نخرجوا في الولاد قال ما عنديش نخرج الطفل، راهو القلب نتاعو مازال يخدم، المخ نتاعو حابس، ما عادش فيه حد شيء. قلت له انسى، كان النفس نتاعو يمشي عادي خليه عندك حتى 10 سنين اخرين، كان النفس نتاعو يمشي اصطناعيا ومخه حابس اعطيني ولدي. انا مصرح لك باش تجيب ديالي قانونيا، نمشي نجيب ولدي، هذا لا اكثر ولا اقل. اعطوني ولدي لا اكثر ولا اقل.